هالو لويتي، أهلا وسهلا بكم معايا في قناتي تعلم ألماني بالعربي. درس النهاردة الجزء الثالث من كورس المحادثة. هتتعلم ازاي تكون جمل بكل سهولة من غير ما تغوص في أي قواعد معقدة في اللغة الألمانية. تابعوا معايا الفيديو وأكيد هتستفادوا منه كتير. خلينا نشوف أول جملة معانا. المنزل das Haus. das Haus. المنزل يكون das Haus ist. das Haus ist. ist هو فعل ضايم بمعنى يكون. groß. groß. groß يعني كبير. طيب أنا دلوقتي عايزة أقول المنزل يكون كبير أو المنزل كبير. فكر فيها كده وقول لي هقولها ازاي. هتبقى das Haus ist groß. das Haus ist groß. لو كنت قلتها كده فبرافو عليك. جدا يعني sehr. sehr. طيب دلوقتي عايزة أقول المنزل يكون كبير جدا أو المنزل كبير جدا. هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز. هتبقى das Haus ist sehr groß. das Haus ist sehr groß. المنزل كبير جدا. mein Haus. mein Haus يعني منزلي. mein Haus. klein يعني صغير. klein. klein. طيب أنا دلوقتي عايزة أقول منزلي صغير أو منزلي يكون صغير. فكر فيها وقول لي هقولها إزاي. ممتاز. هتبقى mein Haus ist klein. mein Haus ist klein. منزلي صغير أو منزلي يكون صغير. طيب ولو عايزة أقول منزلي صغير جدا هقولها إزاي؟ هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز. هتبقى mein Haus ist sehr klein. mein Haus ist sehr klein. منزلي صغير جدا. das Essen. das Essen يعني الطعام. lecker. lecker. lecker يعني لذيذ. طيب أنا دلوقتي عايزة أقول الطعام لذيذ أو الطعام يكون لذيذ. هقولها إزاي؟ هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز. هتبقى das Essen ist lecker. das Essen ist lecker. الطعام لذيذ. طيب أخدنا من شوية كلمة جدا يعني sehr. طيب دلوقتي أنا عايزة أقول الطعام لذيذ جدا. هقولها إزاي؟ برافو عليك. هتبقى das Essen ist sehr lecker. das Essen ist sehr lecker. الطعام يكون لذيذ جدا. schmeckt. schmeckt. schmeckt يعني مذاق. gut. gut. gut يعني جيد. طيب دلوقتي عايزة أقول الطعام مذاقه جيد. والطعام احنا عارفينها das Essen مذاق schmeckt وجوت يعني جيد. تعالوا نشوفها مع بعض. هتبقى das Essen schmeckt gut. das Essen schmeckt gut. الطعام مذاقه جيد. أخدنا إن جوت بمعنى جيد. طيب nicht gut. nicht gut بمعنى ليس جيد. طيب دلوقتي أنا عايزة أقول الطعام مذاقه ليس جيد.
هقولها ازاي؟ ممتاز، هتبقى Das Essen schmeckt nicht gut. Das Essen schmeckt nicht gut. الطعام مذاقه ليس جيد. fertig يعني جاهز أو مكتمل. fertig fertig. طيب دلوقتي عايزة أقول الطعام يكون جاهز أو الطعام جاهز، هقولها ازاي؟ ممتاز، هتبقى Das Essen ist fertig. Das Essen ist fertig. الطعام يكون جاهز. warm warm يعني دافئ. frisch frisch يعني طازج. warm und frisch warm und frisch دافئ وطازج. طيب دلوقتي أنا عايزة أقول الطعام يكون دافئ وطازج، هقولها ازاي؟ هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز، هتبقى Das Essen ist warm und frisch. Das Essen ist warm und frisch. الطعام يكون دافئ وطازج. Das Auto das Auto السيارة. schnell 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 يعني سريع. طيب احنا خدنا السيارة وخدنا كلمة سريعة، عايزة اقول دلوقتي السيارة تكون سريعة، هقولها ازاي؟ ممتاز، هتبقى Das Auto ist schnell. Das Auto ist schnell. السيارة تكون سريعة أو السيارة سريعة. بطيء يعني langsam langsam. طيب دلوقتي عايزة أقول السيارة تكون بطيئة، هقولها ازاي؟ هتبقى Das Auto ist langsam. Das Auto ist langsam. السيارة تكون بطيئة. أخدنا من شوية كلمة كبيرة بمعنى groß. دلوقتي أنا عايزة أقول السيارة تكون كبيرة، هقولها ازاي؟ برافو عليك، هتبقى Das Auto ist groß. Das Auto ist groß. السيارة كبيرة. طيب كمان عايزة أقول السيارة صغيرة، وكلمة صغيرة أخدناها من شوية بمعنى klein. هتبقى Das Auto ist klein. Das Auto ist klein. السيارة تكون صغيرة. rot rot يعني أحمر. rot. طيب دلوقتي أنا عايزة أقول السيارة حمراء، هسيب لك وقت تفكر فيه. ممتاز، هتبقى Das Auto ist rot. Das Auto ist rot. السيارة حمراء. آخر جملة معانا، ودي بقى أنا مش هقول معناها، عايزاك انت تكتب لي في التعليقات يعني ايه المنزل صغير ودافئ. هستنى الإجابة بتاعتك في التعليقات. طيب وبكده يكون خلص الدرس بتاعنا النهاردة. أتمنى يكون الدرس عجبكم واستفدتوا معايا. لو عندك أي اقتراحات لمواضيع معينة ممكن تكتب لي في التعليقات واتكلم عنها المرات الجاية. تشوس.